يكذب عليك، ما يحصلها في الاخر كان سميرة. Il est fort, il est fort سمير. معلم سميرة. لا لا، خلي عليك، خلي عليك الميكرو هذاك سمير. والله فما شكون من العائلة قال لي، معناها يعرفوا صاحبي، قال لي نعملوا سهريه في دارك نجيبوا سمير لوسيف. فهمتني؟ قلت لا، مش قلت له لا، قلت له معناها ماذا بيا اما 7 ambulanceات لازم قدام الحومه، الحومه كلها قزاز، فهمتني؟ الكياس هو بيدو بتاع الحومتي، والزنقه لازم تصب لها الشراب هي بيدها تسقيها، فهمتني شو ولا؟ ومن غدوه نفيقوا اللي جا سمير لوسيف، فهمت الفازة؟ اسمع، عندك كلام، اسمع هذاك الكلام لطفي خويا وعشيري وصاحبي، اسمع. والله ما تروح، عرفتك اللي شدوك ولا عاود غني يا سمير. زيد على التو المعلم يبيع الواحد صحيح. من واحد قال ذكرني قال لي ندور من البر البر برسمك برلمان وين. juste ننسى ساعات معناتها، juste للتذكير معناتها. voilà يا سمير يا سمير يا سمير يا لطفي يا ابن هايك هايك. اي لا احنا نخافوا impossible minimum تسمع في سمير لوسيف مش كيما هكا في دارك، في تحت كلام. حتى في الدار. تعرف المخاطر قبل كيفاش كان انت؟ اي تبى تخدم ولا لا سمير؟ لا ولا بالحق ولا بالرسمي، فما ريق راهو كان قبل. قبل نخدم في déjà وال cadreur نتاعنا درامان تبارك الله ظاهر يحضر فيهم معناتها. بلا خذوا، بلا كان فما واحد من الكاميرا ينجم ياخذ درامان. المخاط كانوا يقولوا بعضهم قبل سمير توا سمير راه روحه صاحي 20 سنة التالية. لا فما نهار والله صاحبنا خويا كيما خويا كيما بعضكم يجي من هناك كاميرا مقابلتك مع السادة المشاهدين فرد اي المشي هذيك محلى. voilà qu'est-ce que الكاميرا قدامنا هنا، اجي نحكي اجي ورحمة تميتي moins 20. لطفي يا لطفي فهمتني؟ لطفي خويا بالنسبة جيب احنا سمير، يجي نعملوا كسميه سمير. ماني صاحب سافرنا نعملوا كسميه وشيخ بالذاكرة انت. بدنوا فيه راهو ما يسربي حومه كاملة ولا بالحق، تحط له سباله وتسربي ممنوع. كيفاش كانت في الحوم قبل؟ شكون كانت في الحوم؟ Avant. Avant, ouais, si tu expliques français. Voilà. Ouais. De temps en temps, j'oublie la langue arabe. والله بالحق. Bien sûr, عجبك بصرف عليه اللي خرجتك. تبدا ما توفاش، ما يجيش الحاكم يزنس كله تتزقزق دمومات. اسمع، عود الحفصية. فما شكون يبدا يدو يدو ساعة ريتها الناس الكل تضرب روحها. تونسي تونسي كي يحب يشيخ يضرب روحه يبدا يقطع من هنا. عندي اسع ولا هو وصل يهز طبيبه معاه راهو. ناس شكون باش يعمل الغرز نتاعو حاضرين والدنيا كل شيء. لا نضرب روحي وحدي ما يصيرش. ولا كانت قبل اسمع، كانت في عائلات قبل كي يعمل واحد فرح مش عائلات يدوروا على بعضهم، يضرب بعضهم، يضرب ولده يضرب بنته يضرب امه يضرب امي تغيرك البارح ما تغيرتكش انا ندغركم. قبل مزور اسمع امي محرمشه ولا شيء. اسمع ولا بالحق سبري انت كاكا الناس الكل تشرب. اسمع ولد فلان برجولية السمحان العسوسه الشاربه شوية غلط. juste للتذكير معناتها كالعادة على نهايتنا كهو مزيد اولاد ما تطولوش برشا. شكون زعما كنا احنا بليد فك الحومه هذيك فهمت؟ ولد فلان اش خلى خويا خويا اسمع اسمع تخمج الليلة اوه حلي مش عارف شنو برك كلمة فلان خويا غيطه مو غادي عمل لي غيطه مو غادي عمل غيطه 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 يا معلم غيطه. Yeah. لا لحظة لحظة. والله صارت فازة، والله صارت فازة. في الآخر. وراس امي صارت فازة، خاطر اولاد حوم ونفهم بعض. في الآخر. شامين عليك كنا باش نضربك في وجهك. علاش جبدته انا بعيد؟ وراس امي كنت انت ما فهمتني كيف انت. لا رجعوا بك اسمنا انت، فهمت؟ لا، نعرف، نعرف. نحير بك اسمي انت. باش نبقوا شنفوا، فهمتني؟ ايش نحكوا معك؟ تعرف شنو باش تعمل؟ نحكوا تعال. به. خليتها بعد. لا سي امير غلطت معايا. الاولاد ركزوا معانا لهنا. غلطت معايا. سمير لوسيف اللي كنتوا تراوه فيه توا ما تعرفوش بكل. خنقمروا. خاطر سمير لوسيف اللي تعرفوه توا معاني. خنقمروا يا سمير، خنقمروا. سمير لوسيف اللي باش تراوه توا في البورتريه هو اللي باش تعرفوه tout de suite مع ريهام.